برحب فيكن جميعا بدرس جديد ضمن سلسلة دروس البيت 2 C1. معكن إلهان بوزان من قناة ثواني ألمانية مع إلهان، والدرس رقم 46. نبدأ بدرس اليوم. في عندي هون بالعنوان بالأعلى Verben mit Präpositionen، إذن الأفعال مع الحروف، الأفعال ومفاتيحها. وفي عندي هون 18 القسم 18. بنبدأ مع بعض بأول فعل بدرس اليوم. في عندي هون liefern an plus Akkusativ. liefern an معناها يوصل إلى زائد حالة النصب. منشوف عليها مثال هون. Die Waschmaschine wird auf Wunsch des Kunden bis an die Haustür geliefert. Die Waschmaschine wird auf Wunsch des Kunden bis an die Haustür geliefert. معنى الجملة: الغسالة تم إيصالها إلى باب المنزل أو حتى باب المنزل بناء على رغبة الزبون. إذن الغسالة تم إيصالها إلى باب المنزل بناء على طلب الزبون، بناء على رغبة الزبون. إذن عندي هون جملة في الزمن الحاضر للمبني للمجهول. إذن عندي هون passive presence. إذن عندي هون الزمن الحاضر للمبني للمجهول. إذن بلاحظ هون إني بعد البريبوزيسيون أن أجا عندي هون اسم في حالة النصب. إذن دي Haustür يعني باب المنزل، باب البيت. إذن بهيك بنكون انتهينا من هذا الفعل وأخذنا عليه مثال. ننتقل الآن للفعل الثاني بدرس اليوم. في عندي هون liegen an plus Dativ. liegen an يعني يقع على زائد حالة الجر. liegen an يعني يقع على، أو مثل ما منقول يقع على عاتق زائد حالة الجر. منشوف عليها مثال توضيحي. في عندي هون Das schlechte Abschneiden bei der PISA-Studie liegt unter anderem an einem unausgereiften Schulsystem. يعني النتائج السيئة لدى بحث بيزا أو لدى دراسة بيزا. شو هي بيزا؟ هي عبارة عن جهة بتقوم بمسوحات وأبحاث ودراسات على المدارس الدولية. على سبيل المثال بيجيبوا عينة من الطلاب من الصف الثامن على سبيل المثال، وبيعملوا لهم امتحانات واختبارات، وبيشوفوا إذا هن أو معلوماتهم بتغطي فعلا هذا المستوى، أو هن لازم يكونوا بمرحلة أدنى من الصف الثامن. إذن بيعملوا لهم مجموعة من هالاختبارات والامتحانات لحتى يقيموا مستواهم، إذا هو فعلا لازم يكونوا هن صف ثامن ولا هن ما بيطلعوا مثلا صف سابع أو سادس. إذن بيعملوا أبحاث ودراسات على المدارس الدولية. إذن معنى الجملة هون إنه النتائج السيئة لدى بحث بيزا أو لدى دراسة بيزا liegt unter anderem an einem unausgereiften Schulsystem. يعني تقع على عاتق مجموعة من الأمور من ضمنها عدم نضج النظام المدرسي. إذن تقع على عاتق مجموعة من الأمور من ضمنها النظام المدرسي الغير ناضج. إذن unausgereift يعني غير ناضج. إذن بلاحظ هون إنه في عندي اسم حيادي في حالة الجر. إذن das Schulsystem يعني النظام المدرسي. إذن عندي هون هذا الاسم الحيادي في حالة الجر، فبالتالي هون بصرف في حالة الجر. عندي هون ضمير النكرة للاسم الحيادي في حالة الجر هو einem، وعندي هون صفة الاسم اللي أجا عندي في حالة الجر صرفته بإضافة en. إذن einem unausgereiften Schulsystem. إذن بهذا الشكل منكون انتهينا من هذا الفعل. بننتقل للفعل الثالث بدرس اليوم. في عندي هون machen zu plus Dativ. machen zu يعني يجعل من زائد حالة الجر. إذن machen zu يعني يجعل من. ما منخربط بينه وبين الفعل zu machen. الفعل zu machen هو عبارة عن كلمة واحدة، يكتب ككلمة واحدة. zu machen هو عبارة عن trennbares Verb، هو عبارة عن فعل منقسم. بتروح البادئة تبعيته لآخر الجملة
حسب الفعل وحسب الجملة وحسب الزمن بالجملة. لكن هون عندي شيء مختلف تماما، عندي الفعل machen ومعه البريبوزيسيون zu. إذن machen zu يعني يجعل من زائد حالة الجر. منشوف عليه مثال توضيحي. في عندي هون Ich habe es mir zu meiner Aufgabe gemacht, unverschuldet in Not geratenen Menschen zu helfen. Ich habe es mir zu meiner Aufgabe gemacht, unverschuldet in Not geratenen Menschen zu helfen. معنى الجملة أنا جعلت منها وظيفة لي، أنا جعلت منها وظيفتي، يعني أنا سويت شغلتي وظيفتي مهمتي. شو هي؟ unverschuldet in Not geratenen Menschen zu helfen، يعني لمساعدة الناس الواقعين في ضيق في أزمة بدون ذنب. إذن لمساعدة الناس بدون ذنب اللي واقعين في أزمة أو في ضيق أو في كربة. إذن بهذا الشكل معنى الجملة Ich habe es mir zu meiner Aufgabe gemacht، يعني أنا جعلت منها وظيفة لي، جعلت منها وظيفتي يعني سويت شغلتي. unverschuldet in Not geratenen Menschen zu helfen، لمساعدة الناس الواقعين. geratenen هي عبارة عن صفة هون، الواقعين في أزمة أو ضيق بدون ذنب. إذن unverschuldet يعني بدون ذنب. إذن بلاحظ هون أني بعد البريبوزيسيون zu اللي هو حرف جر أجا عندي هون اسم مؤنث في حالة الجر. إذن دي Aufgabe يعني المهمة أو الوظيفة، صارت عندي هون الماينة صارت ماينا، إذن ضفت لها إيه. إذن كتير بنتبه على التصريف بالجملة وخاصة في حالة الجر، لأني معظم الأسماء اللي إلها جنس قواعدي مؤنث أو حيادي أو مذكر كلياتها بيطرأ عليها تغيير ضمن هي الحالة الإعرابية. لكن في حالة النصب فمنلاحظ أني فقط الأسماء اللي بتحمل جنس قواعدي مذكر هي اللي بيطرأ عليها تغيير فقط ضمن حالة النصب. ننتقل الآن للفعل التالي. في عندي هون mangeln an plus dativ. mangeln an يعني ينقص من زائد حالة الجر. إذن mangeln an يعني ينقص من. بناخد عليها مثال توضيحي. في عندي هون المثال التالي. Viele Streitigkeiten ufern aus, da es an Respekt voreinander mangelt. Viele Streitigkeiten ufern aus, da es an Respekt voreinander mangelt. معنى الجملة الكثير من النزاعات ufern aus، عندي هون trennbares Verb، الفعل هو ausufern. ausufern يعني يتجاوز أو يؤدي أو يسفر. إذن viele Streitigkeiten ufern aus يعني الكثير من النزاعات بتأدي لأنه تنقص من الاحترام من أمام بعضهم البعض. إذن viele Streitigkeiten ufern aus, da es an Respekt voreinander mangelt، يعني الكثير من النزاعات تسفر إلى أو تؤدي إلى لأنه هن يفقدوا الاحترام من أمام بعضهم البعض. إذا منلاحظ هون أني بعد البريبوزيسيون an أجا عندي هون respect اللي هو هون اسم مذكر في حالة الجر. إذا der respect، لكن ذكرته هون أنا بدون أداة فبالتالي لا داعي للتصريف. ننتقل الآن للفعل الأخير بدرس اليوم. في عندي هون بالأعلى meinen zu plus dativ. meinen zu يعني يعتقد بي أو يظن بي أو يقصد بي أو يعني بي زائد حالة الجر. إذن meinen zu معناها يعتقد بي، يقصد بي، يظن بي، يعني بي. إذن بهذا الشكل. إذن meinen zu plus dativ. منشوف هون مثال. Was meinst du zu der These, dass es Zeichen außerirdischen Lebens auf der Erde gibt? معنى السؤال: ماذا تعتقد بالأطروحة أو ماذا تظن بالأطروحة أن هناك علامات لحياة خارج كوكب الأرض على الأرض؟ إذن ماذا تعتقد بالأطروحة أو ماذا تظن بالأطروحة أن هناك علامات لحياة خارج كوكب الأرض
على الأرض. إذن علامات على كوكب الأرض لحياة خارج الأرض مثل بعض الظواهر الخارقة للطبيعة اللي منشوفها أحيانا، فممكن تكون علامات لحياة سكان آخرين خارج كوكب الأرض. إذن منلاحظ هون إني بعد البريبوزيسيون تسو أجا عندي هون اسم مؤنث في حالة الجر، إذن دي تيزه يعني أطروحة، الدي صارت ديا. إذن بهذا الشكل منكون انتهينا من درس اليوم، وبعرف إني كتبت لكم جمل تقيلة شوي بهذا الدرس، لكن أنتوا ضمن المستوى بيت سفاي أو حتى المستوى تسي اينس لازم إنكم تتدربوا على هالنوعية من الجمل، وأنا بحاول إني أزيد الصعوبة شوي شوي كل ما عم نتقدم أكتر ضمن هالمستويين. كان معكم إلهان بوزان من قناة ثواني ألمانية مع إلهان. تحياتي لكم جميعا وإلى اللقاء في الدرس القادم.